اهلا وسهلا بكم يا اصدقاء في فيديو جديد. انا سلمى حجاج ودي قناتي التحفة تحفة، والنهاردة مع حلقة جديدة من حديث تحفة، الحديث اللي بنتكلم فيه عن مواضيع كتيرة مختلفة تخص العمل الحر وتنظيم الوقت وزيادة الانتاج والانجاز في حياتنا وفي شغلنا. وفي حديث النهاردة حابة اكلمكم عن روتين يوم السبت او بعض العادات او بعض الحاجات اللي بحب اعملها كل يوم سبت. وحقيقي لما بعمل الحاجات ديت كل يوم سبت بتفرق معايا جدا في بداية الأسبوع الجديد. بالنسبة لي يوم السبت هو آخر يوم في الأسبوع، والأسبوع الجديد بيبدأ يوم الحد. طبعا في ناس تانية وفي بلاد تانية بيكون بالنسبة لهم يوم الحد هو نهاية الأسبوع، ويوم الاثنين بيكون هو بداية الأسبوع الجديد. فالمهم يعني إن الخطوات والعادات والروتين اللي هتكلم عليه النهاردة دوت يخص آخر يوم في الأسبوع، وحقيقي الخطوات ديت بتفرق معايا جدا وبتأثر بشكل كبير على الأسبوع اللي بعده. فيلا بينا نبتدي فيديو النهاردة. بس قبل ما نبتدي ما تنسوش تكتبوا لي في التعليقات بتسمعونا من اي بلد والساعة عندكم دلوقتي كام، عشان بحب التعليقات بتاعتكم ديت جدا. ودلوقتي بقى يلا بينا نبدأ في حديث النهاردة. واول خطوة في الروتين بتاع يوم السبت او العادة اللي بحب اعملها كل يوم سبت، وهي اني اخطط للمحتوى بتاع الاسبوع القادم. يعني الاسبوع القادم دوت بيكون عبارة عن 7 ايام، فبحب اخطط لكل يوم فيهم واشوف مثلا كل منصة انا بنشر عليها محتوى، المحتوى دوت هينزل يوم ايه، بحيث تكون كل حاجة عندي واضحة وكل يوم واضح عندي ايه المحتوى اللي انا هنشره في اليوم دوت، بحيث ان انا من قبلها اكون عارفة ايه الشغل اللي ورايا. كمان مهم قوي وفعلا بيفرق معايا جدا ان انا احدد ايه الافكار اللي هتتنشر خلال الاسبوع دوت. يعني مثلا لو قلت ان انا بنشر فيديو كل يوم اثنين وكل يوم خميس على سبيل المثال، فانا لازم اكون عارفة قبل ما الاسبوع يبتدي ان فيديو يوم الاثنين هيتكلم عن كذا، وان فيديو يوم الخميس هيتكلم عن كذا، بشكل عام وبشكل سطحي من غير اي تفاصيل. يعني مثلا الفيديو بتاع يوم الاثنين هتكلم فيه عن ادوبي الستريتور او مشروع مثلا بنعمله بانكسكيب. الفيديو بتاع يوم الخميس هتكلم فيه عن الطباعة بالطلب. اهم حاجة بالنسبة لي ان انا احدد الموضوع واحط كده زي عنوان رئيسي، بحيث لما يجي الوقت بتاع تسجيل الفيديو دوت اكون عارفة اساسا ايه الموضوع اللي انا هتكلم فيه، مش لسه هبدأ من الصفر. كذلك برضو بالنسبة للمحتوى اللي بينزل على انستجرام او بالنسبة للمحتوى اللي بينزل على المدونة وهكذا. كل دوت حقيقي مهم جدا وبيفرق عشان اقدر ان انا انشر محتوى بشكل منتظم وبشكل مستمر. ولو طبقتوا الخطوة ديت، وهي ان يكون عندكم يوم في الاسبوع بتخططوا فيه للمحتوى بتاع الاسبوع اللي جاي، مش لازم يكون تخطيط عميق، لكن المهم انه يكون تخطيط ان انتوا تكتبوا العناوين بتاعه كل محتوى هيكون عن ايه، حقيقي هتفرق معاكم كتير جدا. وتاني خطوة بعملها يوم السبت، ودي خطوة حقيقي مهمة جدا، وهي اني بحدد ايام الاجازات والايام اللي ورايا مثلا فيها مشاوير او اللي هكون مشغولة فيها بحاجات معينة. يعني مثلا لو في اجازة رسمية خلال الاسبوع الجاي، يوم وطني او مثلا اجازة اعياد او اي حاجة، لازم اكون محددة واكون عارفة مسبقا عشان اعرف اخطط لليوم الاجازة دوت كويس. طبيعي مثلا ان اليوم الاجازة دوت بنكون كلنا اجازة في البيت، بكون حابة ان انا اقضي وقت اكبر مع عيلتي، فبالتالي مش هقدر ان انا اشتغل زي اي يوم بشتغل فيه بشكل طبيعي، ومحتاج ان انا اقلل الشغل دوت. طيب لما اقلل الشغل دوت اكيد الشغل دوت هيتراكم عليا لو انا اجلته، فلازم اكون مخططة ان الشغل دوت مثلا يروح لليوم اللي قبله، او ان انا انجز الشغل دوت بشكل مسبق. كذلك برضو في ايام بيكون في ورايا فيها مشاوير، يعني انا عارفة مثلا ان انا خلال الاسبوع دوت هروح مشوار معين مثلا اخلص فيه اوراق، او هروح زيارة لحد. المهم ان في يوم هكون مشغولة فيه بمشوار معين ومش هقدر اشتغل في اليوم دوت، فلازم اظبط من قبلها ان انا مثلا اصحى بدري انجز الشغل اللي ورايا، او ان اليوم اللي قبله اسهر بالليل شوية عشان انجز الشغل اللي ورايا خلال اليوم دوت وافضي اليوم دوت من الشغل. النقطة دي مش بس بتفيدني في الشغل، النقطة دي هتفيدني كمان في حاجة هقول لكم عليها بعد شوية، فخليكم معايا وخليكم مركزين وفاكرين النقطة دي كويس، وهي تحديد الايام اللي بيكون فيها اجازات والايام اللي بيكون فيها مشاوير والايام اللي مش بتكون روتينية وماشية كده بشكل طبيعي وبيكون فيها حاجات مختلفة. وتالت حاجة بحب اعملها يوم السبت وهي اني اروق وانظم 3 حاجات. اول حاجة بحب اروقها هي اني اروق المكتب اللي انا بقعد اشتغل عليه. طبعا بتكون حاجة تفتح النفس لما تبدأوا كده الشغل بتاعكم وانتوا بتفتحوا اللابتوب والمكتب بتاعكم رايق، مفهوش اي كراكيب، مفهوش اوراق متراكمة كده على بعضها. لو حتى انتوا شغلكم مثلا مش بيعتمد على اللابتوب والكمبيوتر وكده، بس مثلا بيعتمد على ان انتوا بترسموا حاجة او بتعملوا
هوايه معينه وفي ليكم زاويه معينه في البيت هي دي اللي انتوا بتشتغلوا فيها، فحقيقي بيكون حلو جدا وحاجه تفتح النفس ان الزاويه او المكان اللي انتوا بتشتغلوا فيه بيكون رايق ونضيف من قبلها، مش لسه بقى هتضيعوا وقت في الاول ان انتوا تروقوه وترتبوه. كمان الموضوع بيفيدني لان انا بصور ستوريز بتنزل على انستجرام، الستوريز ديت بيكون فيها واضح جزء من المكتب بتاعي، فاكيد لو المكتب اصلا مكركب ومش رايق هيطلع شكله مش احلى حاجه في الستوري، وهضيع وقت ان انا لسه اقعد ارتبه عشان مثلا اوريكم خلف الكواليس او حتى انزل ستوري عليها خطوه معينه، والستوري دي تكون عباره عن صوره للمكتب بتاعي او المكان اللي انا بشتغل منه. وتاني حاجه بروقها هي الديسكتوب بتاع الكمبيوتر او اللابتوب. طول طبعا ما احنا بنشتغل خلال الاسبوع بيكون كده في فايلات مش عارفين نوديها فين فبنرميها في الديسكتوب، فبينتهي بينا المطاف. او عن نفسي يعني دي حاجة عندي انا شخصية، مش عارفة يمكن انا الوحيدة اللي كده، لو انتوا كمان كده برضو بترموا حاجات كده اللي مش عارفين تحطوها فين في الديسكتوب اكتبوا لي تحت في التعليقات. عن نفسي لما بسيب الديسكتوب ده مثلا بالشهر او فتره طويله بلاقي ان الديسكتوب بقى زحمه وفي فايلات انا مش عارفه ايه اللي جابها هنا، فبحب قوي ان انا اروق الديسكتوب بتاعي. وكذلك برضو اروق الفولدر بتاع الداونلودز، اي حاجه مثلا انا كنت محملاها خلال الاسبوع احطها في مكانها، بحيث ان الفولدر بتاع الداونلودز انا الشغل بتاعي في حاجات كتيره جدا بحملها اونلاين، فمهم بالنسبه لي ان الفولدر بتاع الداونلودز يكون واضح لما افتح الفولدر عشان ادور على حاجه معينه الاقيها بسهوله، مش الاقي الفولدر بتاع داونلودز بقى فيه 1000 فايل، وكذلك برضو الديسكتوب فيه 1000 فايل، الى جانب ان انا بصور فيديوهات بيكون فيها شرح، والشرح بيكون بصور فيه شاشة اللابتوب بتاعي، فساعات بفتح الديسكتوب مثلا عشان اوريكم حاجة، او بسيف كذلك فايل في خلال ما انا بشرح على الديسكتوب عشان يكون اسهل، فلازم الديسكتوب بتاعي يكون رايق مفهوش ملفات كده متبعترة وشكله وحش. وكمان عشان انا خلال تصوير الفيديوهات بعمل سيف لحاجات كتيرة جدا على الديسكتوب، فالاسبوع بتاعي بينتهي ان الديسكتوب بتاعي بيكون زحمة، متسيف عليه توتوريالز ومتسيف عليه صور وحاجات كتيرة جدا، فبحب ان انا انظمها بحيث اللابتوب بتاعي على بداية الاسبوع الجديد يكون كده نظيف وفريش ورايق. وتالت حاجة بحب ارتبها واروقها هي الموبايل بتاعي. بحب ارتب في الموبايل بتاعي كذا حاجة، طبعا خلال الاسبوع بكون صورت صور كتيرة جدا، بكون اخدت حاجات كتيرة اوي سكرين شوتس، بكون كمان صورت فيديوهات وعملت ريكورد الحاجات دي ساعات بكون نقلتها على اللابتوب لكن نسيت ان انا اشيلها من على الموبايل. ولو ما رتبتش وروقت الموبايل بتاعي كل اسبوع هاجي على نهاية اسبوع او اسبوعين بالكتير جدا الاقي ان الموبايل بتاعي زحمة ومفهوش ميموري كفاية او مفهوش ذاكرة كفاية ان انا بقى اصور اي فيديو انا عايزاه او ان انا اسجل اي مقطع انا عايزاه. فعشان كده مهم بالنسبة لي جدا ان انا ارتب واروق الموبايل بتاعي على فترات منتظمة واللي هي كل اسبوع. ورابع بقى خطوة او رابع حاجة بحب اعملها كل يوم سبت وهي التخطيط للوجبات بتاعة الاسبوع القادم. ولو تفتكروا من شوية انا قلتلكوا خليكوا فاكرين النقطة دي كويس، اللي هي النقطة بتاعة تحديد ايام الاجازات وايام المشاوير. الايام اللي بيكون فيها ورايا فيها مشاوير الايام دي بتكون زحمة وبتكون مضغوطة، فلازم اكون مخططة مثلا من قبلها انا ناوية اطبخ ايه في اليوم بما ان الحياة مش كلها بس شغل وان انا ورايا مسؤوليات تانية زي مثلا ان انا اطبخ لعيلتي ونعمل الاكل اللي هو الغدا والوجبات اللي بتتاكل كل يوم، فالمطبخ بياخد جزء كبير من يومي. وعشان انا مش بحب ان انا اقضي وقت طويل قوي في المطبخ او ان انا احس ان اليوم كله راح بس وانا واقفة في المطبخ، عشان بيكون ورايا شغل ويكون ورايا حاجات تانية، والموضوع بيحسسني بالضغط وبيحسسني بالتوتر. فحقيقي موضوع تنظيم الوجبات بيسهل عليا كتير جدا. مثلا لو انا ناوية اعمل اكلة تقعد يومين، ايه هي الاكله ديت؟ انا لو عارفه اساسا ايه الوجبه اللي انا هطبخها تاني يوم، فبالتالي هطلع الاكل مثلا او الحاجه ديت تفك مثلا اللحمه او الفراخ او اي حاجه تفك من قبلها بيوم، لان احنا دلوقتي الدنيا برد جدا والحاجه بتفك بصعوبه. ممكن كمان حتى اطلعها من قبلها بيوم الصبح، ولما يجي بالليل اجهز الاكله ديت او اتبلها بحيث تاني يوم تكون جاهزه على التسويه. حقيقي الموضوع بيفرق معايا جدا. كذلك برضو التحديد بتاع ايام الاجازات وايام المشاوير، انا عارفه ان اليوم الفلاني انا ورايا فيه مشوار، ممكن ارجع مش قادره ان انا اطبخ، ممكن ارجع متاخر ملحقش ان انا اعمل الاكل، فاكون مثلا مجهزه اكل من اليوم اللي قبله، او حتى اكون عارفه انا هتصرف ازاي او في اليوم مثلا انا هطلب اكل من بره. المهم ان انا اكون عارفه انا رايحه فين وجايه منين وايه الاكل اللي هناكله النهارده. وحقيقي تنظيم الوجبات من اهم الحاجات اللي بعملها وبتسهل عليا كتير جدا. قد يبدو ان تنظيم الوجبات حاجه بعيده عن الشغل وملهاش علاقه بالشغل بتاعي، لكن زي ما قلنا عشان انا مفروض ان انا اطبخ كل يوم ويكون في وجبات ناكلها، فلما بنظم الوجبات بيسهل عليا الموضوع وبينجز معايا وبيقلل لي من الوقت اللي انا بقضيه في المطبخ، وبالتالي الوقت بستفيد بيه في حاجه تانية زي مثلا اني انجز اللي ورايا من شغل ومهام ليها علاقه بالشغل بتاعي.
فاللي بعمله ان انا بخطط كده للاسبوع واقول مثلا يوم الاحد احنا هناكل كذا، براجع كمان المكونات والحاجات اللي موجوده عندي في التلاجة او الحاجات اللي موجوده عندي كخزين مثلا للبيت، واشوف ايه الحاجات اللي انا محتاجه ان انا استخدمها، طب ايه الحاجات اللي انا محتاجه اني اشتريها. يوم الاحد مثلا هناكل الاكله الفلانيه، يوم الاثنين هناكل الاكله اللي اسمها كذا، ويوم مثلا الثلاث والاربع انا هعمل اكله تقعد يومين، ممكن مثلا اجهز لها من يوم الاثنين بالليل، فاجي يوم الاثنين الصبح اطلع المكونات ديت عشان تفك واجهزها، ولما يجي بالليل يوم الاثنين ابدا ان انا اطبخ المكونات ديت مثلا، وبحيث ان الاكل يبقى جاهز على التسويه على طول يوم الثلاث. وحقيقي تقريبا كده مش هدخل يوم الثلاث المطبخ غير يمكن 10 دقايق او ربع ساعه، اللي هو الاكل مثلا بيستوي في الفرن او الاكل بيستوي على البوتاجاز، وكده خلاص بالنسبه لي يوم الخميس هنطبخ كذا، والاسبوع بقى بقيته منظمه. وحقيقي الخطوه ديت بتسهل كتير جدا. وخامس خطوه بحب اعملها يوم السبت من كل اسبوع، وهي اني اراجع على الاسبوع اللي فات. كنت اتكلمت معاكم قبل كده في ستوري على انستجرام ان انا بحاول حاليا احدد واشوف انا بشتغل كام ساعة كل يوم، بحيث اعرف انا بشتغل كام ساعة في الاسبوع، لان انا عايزة اوصل لرقم معين من الساعات بشتغله خلال الاسبوع. فبحاول الاول اعد دلوقتي عدد الساعات اللي انا بشتغلها كل يوم، وبعدين باجي في نهاية الاسبوع اللي هو يوم السبت اجمع عدد الساعات ديت واشوف الاسبوع اللي فات دوت انا اشتغلت فيه كام ساعة، بحيث الرقم دوت ابدا ان انا اعلى بيه، وابدا ان انا ازود مثلا عدد الساعات بتاعة الشغل بتاعتي كل يوم لحد ما اوصل للرقم اللي في خيالي والرقم اللي انا عايزاه. كذلك برضو بحب اشوف هل انا مشيت مظبوط على الخطوات بتاعة نشر المحتوى بتاعتي، هل المحتوى اللي انا كنت مخططة بقى من السبت اللي قبله ان انا انشره مثلا على انستجرام وعلى يوتيوب وعلى المدونة، هل نشرته كله، ولا في حاجات مثلا معرفتش ان انا انشرها، وفي حاجات اتأخرت عليها، وفي حاجات اجلتها، وهكذا. طب لو الحاجات ديت انا اجلتها، طب انا اجلتها ليه؟ لان انا مثلا كنت مشغولة بالحاجة الفلانية، ولا لان انا مثلا كنت عيانة مثلا خلال الاسبوع دوت، ولا انا كنت كسولة في النقطة ديت. بحاول ان انا الاقي حلول عملية للتقصير اللي انا بقصره في شغلي، بحيث ان المشكلة ديت ما تتكررش بنفس الشكل وبنفس الطريقة في الاسبوع اللي بعده. وسادس خطوة او سادس حاجة بحب اعملها يوم السبت، وهي اني ادخل انام بدري. بحاول قدر الامكان ان انا يوم السبت دوت مسهرش. انا من الناس اللي لما بتسهر وما بتاخدش قسط كافي من النوم بتصحى تاني يوم حقيقي يعني المود والمزاج بتاعها سيء جدا، وبحس باحباط شديد جدا، وبحس بكسل رهيب، وان انا الحياة كده خلاص بايظة ومش عارفة انجز اللي انا عايزة اعمله، وبحس بستريس رهيب. فافضل حاجة ان انا اعملها يوم السبت بالليل هو اني انام بدري، بحيث ان انا اقدر اصحى بدري الى حد ما يوم الاحد، وابدا الاسبوع بتاعي كده فريش ومبسوطة وفي مود جيد وفي مود حلو. ونيجي بقى دلوقتي للسؤال المهم جدا، هل الكلام دوت بيحصل كل سبت؟ والاجابة اكيد لا طبعا. دي الحاجات اللي انا بحاول اعملها كل سبت، ولو نجحت ان انا اعملها فهي حبذا وحاجة حلوة جدا، وحقيقي الاسبوع بتاعي بيكون ناجح. يعني دي كده زي تشيك ليست انا ببص عليها كل يوم سبت الصبح، ان انا النهاردة عايزة اخطط لوجبات الاسبوع، عايزة اخطط للمحتوى اللي هنشره خلال الاسبوع الجاي، ايه ايام الاجازات او الايام اللي فيها مشاوير خلال الاسبوع القادم، عايزة انظف او ارتب 3 حاجات، وهو المكتب بتاعي، واروق وارتب الموبايل، واروق وارتب الديسكتوب بتاع اللابتوب. عايزة ارجع الاسبوع اللي فات انا عملت فيه ايه وما عملتش فيه ايه، وعايزة انام بدري. لكن بالتأكيد مش كل اسبوع هو دوت اللي بيحصل. ممكن ان انا اقدر اتشيك او اقدر ان انا انفذ 3 حاجات مثلا بس من القائمة ديت. ممكن فقط ان انا انظم الوجبات، ودي حاجة مش لازم محتاج لها ورقة وقلم، ممكن انا في خيالي كده اقعد وانا قاعدة كده على الكنبة بالليل اقول انا يوم الحد عايزة اطبخ كذا، طب يوم الاثنين اطبخ ايه، طب يوم الثلاث مثلا ممكن اطبخ الحاجة الفلانية، وممكن ارتبها كده في دماغي، وتاني يوم ابقى انظمها وانسقها زي ما انا عايزة. ممكن ملحقش الاسبوع دوت مثلا ان انا ارتب الموبايل واروقه، مش شرط ان انا اوصل يعني الموبايل في اللابتوب واروقه، بس ممكن لو انا معرفتش اعمل كده ممكن مثلا امسك الموبايل واقلب في الصور والحاجات اللي موجودة فيه. بيكون في حاجات كتيرة مثلا متاخدة سكرين شوتس مش محتاجاها خالص، اقدر ان انا امسحها، ميمز مثلا وحاجات كده كانت مبعوتالي على الواتساب، خلاص اوكي ضحكنا عليها وانبسطنا وكانت جميلة، فخلاص انا مش محتاجاها تاني، برضو ممكن امسحها. ممكن اروق ترويق بسيط. ممكن يكون عندي مناسبة او عندي تجمع عائلي او حاجة يوم السبت، فمعرفش ان انا انام بدري او ملحقش ان انا انام بدري. الحاجات ديت مش موجودة عشان تعمل لنا عقبات في حياتنا، او الانظمة اللي احنا بنحطها مش معمولة عشان تعمل لنا عقبات في حياتنا وتعقد علينا حياتنا، هي معمولة عشان تسهل علينا حياتنا. قدرنا ان احنا ننجز جزء منها تمام جدا، قدرنا ان احنا ننجزها كلها حلو قوي، قدرنا ان احنا ننجز على الاقل حاجة واحدة منهم برضو حلو جدا وتحفة. المهم ان ما لا يدرك كله لا يترك كله.
ممكن يكون بقالي ساعة واحدة بس او ربع ساعة مثلا في يوم السبت، اختار ان انا اعمل فيهم حاجة من الحاجات دول. في ايام سبت بتيجي بتكون الاجواء رايقة والدنيا هادية وبقدر انجز فيها اللي ورايا، في ايام سبت التانية بتيجي بتكون الاجواء عاصفة وما بقدرش انجز فيها اللي ورايا. في الاول في الاخر انا انسان، ومش هقولكم ان انا مثالية وان انتوا كمان لازم تبقوا مثاليين، لكن احنا بندور على الانظمة وبندور على الروتينز، بندور على النصايح والخطوات اللي تساعدنا في حياتنا اكتر وتسهل علينا حياتنا وتخلينا نقدر ان احنا نعيش حياتنا بافضل شكل ممكن. ودي كانت كل حاجة بالنسبة لحديث النهاردة من حديث تحفة. يا رب يكون الحديث دوت خفيف ولطيف كده على قلوبكم. ولو عجبكم حديث النهاردة ما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب وتفعلوا الجرس وتختاروا اول عشان يوصلكم كل جديد. كمان تقدروا تتابعونا على المدونة فيسبوك تليجرام وانستجرام، هسيب لكم كل الروابط تحت في صندوق الوصف. والى اللقاء في حديث جديد وفيديو جديد، دمتم بخير، باي باي.